اولا الحمد لله على la victoire. كنشكر اللعابه كاملين على الروح القتالية ديالهم من الاول حتى الاخر. كنا عارفين من الماتش انه ما غاديش يكون سهل. الحمد لله استطعنا ان ناخذ ثلاث نقاط خارج الديار ديالنا. Donc j'espère que نكملوا في نفس المسار باش نحافظوا على الصداره. و malgré ال carton rouge اللي كان عندنا، لعبنا بنقص عددي، فالحمد لله استطعنا اننا نحسموا الانتصار. ما يمكن لنا الا ن continuer في هاد le bon chemin اللي هو مزيان لينا ومزيان l'équipe، مزيان le club pour être toujours في la première place. الحمد لله، نحاول ان شاء الله اننا في الماتش اللي عندنا في الدار اننا نزيدو نكملوا على هذا نفس الانجاز.